اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد من الآمنين. اللهم من سبقنا من قرابتنا فاغفر له يا رحيم. اللهم اجعل الحوض موردا لهم والرسول شافعا لهم واجعل ظلك ظلا لهم والسندس لباسا لهم. إلهنا إلهنا لا يكافئهم إلا أنت ولا يجازيهم إلا أنت. اللهم أجزلهم يا حي يا قيوم، اللهم أجزلهم على الإحسان إحسانا، كما أكرمونا فأكرمهم، كما رحمونا فارحمهم، كما رحمونا فارحمهم، كما رحمونا فارحمهم، كما أنفقوا علينا فأنفق عليهم، أجزل مثوبتهم، أجزل مثوبتهم، ارفع درجاتهم، يسر